رمضان كريم يا حبايبي، كل سنة وانتم طيبين. تعالوا اما اعمل لكم بقى هلالات وفوانيس وحاجات تفرح الولاد كده. ده هلال كبير اهو مغطياه بالجوخ من ورا، عامله له وحدات مكرميه كده على طرفه. لازقاه طبعا بقماش الخيامه وش وظهر. جبت القماش كده، ممكن يكون قماش موجود عندك من الاول، كان من السنه اللي فاتت ولا حاجه، او متر نجيبه كده نفرح بيه الولاد. بنقص فوانيس صغننه كده مع هلالات مع نجوم، وندهن بالغيرة الشفاف اهو. ندهن ونقوم مغطين وش وظهر. خلاص، فانوس، هلال، نجمة، كده العدد اللي يطلع معاكي. تعملي حساب طبعا الظهر معاكي، تسيبيه ينشف كده اهوت، يعني ساعتين تلاتة ينشف، ونقوم جايين بالمقص كده ايه ومصفين الأطراف من الزيادات، وبنمسك ولاعة كده نحرق الأطراف بتاعتها عشان خاطر ما ينسلش معانا. اهو ده شكله كده اهوت لما قصيناه وحرقناه بالولاعة بالطريقة دي كده علشان ما ينسلش. نجيب بقى خيط من خيوط المكرمية، ونقوم لافين عليه خيط تخين، يعني انا جايبه تخين شويه عشان ايه يقفل لنا الطرف كده ما يبانش، يداري الكرتون بالبتاع. بنعمل له طبعا علقه، اللي دي هنعلق في الحبل الرئيسي بقى، اللي احنا ايه هنعلق منه الزينه. بنلف كده بالشمع، نلف الحبال كده نغطيها. الجنب كده الدايره خالص اهو، وبقى نضيفه جميل. بنجيب حبال المكرمية جايبها عشان هو تخين، عملت 3 فتلات. بشتغل على فتلة عقدة مربعة عشوائي كده ممكن تعملي غرزتين، غرزة، حتة فاضية كده عشان ايه تعملي تناسق يعني. وتقومي جايبة الطرف يا اليمين يا الشمال، هو طرف واحد اللي هتعلقي عليه كده. كيكي بقى فانوس نجمة هلال كده ورا بعض عشان يدوا الشكل جميل. ونقوم قافلين عليه بعقدة، ناخد عقدة وراها، نسيب فراغ كده يعني، نمشي خطوة خطوة. وده الهلال الكبير اهو اللي قلت لكم عليه. الطرف بتاعه طبعا عاملاه شغل مكرمية. جبت العدد اهو من الخيوط، وبدأت اعمل عقد عقد عقد، كل 2 اعملهم عقدة حوالي طوله حوالي 50 سنتي كده الحبل. خلاص، كل 2 كده اعملهم عقدة. بنقص على متر طبعا، ولما يتنى يدينا 50 سنتي ونعلق. دي طلعت معانا زيادة، ناخد دول كده. عملنا 4 وحدات اهم، وبدأنا نزلنا بيهم مثلث. ناخد واحدة بقى في الطرف، ونلف عليها الفتل الباقية كلها عشان تعمل الحجاب اللي احنا شايفينه ده كده، مثلث ده كده. ونلف بقى من ورا، نلف من ورا كده ونحرك. خلاص، الوحدات اهي اللي راكبة في الحبل كله، والحبل على مقاس الهلال بالظبط. بس تمام كده وادي الزينة لما اتعلقت، وده شكلها. وكل سنة وانتم طيب.